السلام عليكم. السلام عليكم. كل عام وانتم بخير. الو، السلام عليكم. الو، السلام عليكم، كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير. صحة وسلامة ان شاء الله يا رب. صحة وسلامة ان شاء الله. اجمعين. الاسم بالخير. يسرى علي من بغداد. نعم. يسرى علي من بغداد. يسرى علي. شلون الاجواء ببغداد؟ والله الاجواء ان شاء الله حلوة. شو مسوين كليچه؟ ام تمر ام الحلقوم؟ شلون عيني؟ مسوين كليچه لا؟ والله سوينا كليچه وسوينا كل شيء اللي يحبوه. مخرجنا انا اجيب لك تدلل. الله يسلمك. الله يحفظك. خلينا نشوف السؤال. في اي عام انفجرت أول قنبلة ذرية؟ عام 1945، عام 1958، عام 1960. ها والله نقول 45. ساعدني. 45 وساعدك. اي الهيروشيما ان شاء الله 45. يلا الف مبروك، دخلت القرعة.